ايه ايوه اها لا لا يا بيك، ليش نحن ايمت قلينا معك؟ وحياتك وحياتك على الغالي، بكره ليكونوا جاهزين السندويشات. ايه بس شلي العمولة على جنب. مليونين. لك لا، شو غالي وما غالي، لسنا الوحيدين لكننا الأفضل. ايه خلاص كله تمام. بكرة بكرة بإذن الله بيكون متكل، لا تاكل هم. الله معك الله معك. ولا زكوان، تعال هون. حاضر يا معلم. زبط العدة، بكرة عنا صيدة مرتبة. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا معلم، اخيرا والله قديش صرنا قاعدين، والله العظيم مثل يعني بتعرف شو كنت عم فكر اقدم استقالتي يا معلم. إيه، شو بتحب تصيد بكره؟ جهز لنا القناصات، اوعك تنسى الشنتيانة. عم بقول لحالي يا معلم، يعني مستحيل تروح على الصيد بدون الشنتيانة، حتى لو كان مع الدوشكا. بتحب احط لك النقيبي كمان؟ عود عود. خلاص يا معلم. عم تنكت ولا عم تنكت؟ بدك تضل سعيد سعيد. لا يا معلم، اسف والله. جلع. والله. روح ظبط العدة، يلا روح ظبط الغراض. اسف معلم. يلعنك سعيل. الو، شلونك يا حبي؟ الأغراض جاهزين؟ جاهزين معلم، اتكل على الله. استناني مشان الله. آخ آخ يا زكوان، رح يصير معي انقراص وما كان جهاد. لك ويلو. والله ما بعرف يا معلم، عتم الدنيا ما عاد شفت شيء بالناظور. معلم يعني معقول من الصبح لهلا عم نستنى لك؟ مو مخربط انت يعني، مو من هون طريقه. اجدب انت ولا شو شايفني ما بعرف خطط؟ العمى اجدب شايفني شيء؟ إيه لا معلم، عداك العيب، انت شيخ الكار بس يعني انا الحمار. ايه عم يرن. مين؟ تليفونك. وينه؟ ليكو معلم. الو، ايه نعم ابو الهلاك معك، مين؟ لك وينه زلمتك؟ صرنا متمطرقين 7 8 ساعات. مات؟ لا وشلون مات هاد؟ ايوه قذيفة هاون. ما دخلني معلم، حسابي بالديانة على دوزبة. لك لك يا لك، إذا مات قضاء وقدر أنا شو دخلني؟ ما لا تدفع حدك 60 جهنم. العمى ما راح يدفع؟ ما راح يدفع، قضاء وقدر ما بيدفع. طيب هذاك يعني مات مات؟ مات مات. عم على القصة. طيب ينتبه، ينقبر، ينتبه، يمشي جنب الحيط، مو بحذروا دائما إذا بتنزل قذيفة تمشي جنب الحيط. الله يرحمه، ما بجوز عليه غير الرحمة. خلاص بقى، قوم لملم هالعدة وخلينا نتيسر. حاضر. نعم وشك نحس من أول ما تعرفت عليك. لك ليش هيك عم يصير معي؟ لك كل ما اجينا نصفي واحد بيسبقونا عليه. لك شو؟ روق يا معلم روق، هدي اعصابك، هي احلى كاس زهورات هيك بتهدي لك اعصابك وتخليك مروق. سمعنا. حاضر معلم، بس والله ما بعرف ليش هيك عم بصير يا معلم، والله العظيم يعني وين ما نروح هلا. الو، ايه مي، ايوه ابو الهلاك معك. تمام. ايه كم حبة؟ راس واحد. ايه ايه، لا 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 تاخذ وتعطي معي اخي، معروفة التسعيرة 2,000,000. ايه لسنا الوحيدين لكننا الافضل. امرك اعتبره ولا الله معك. اهلين. قلت لك يا معلم الا ما تجي الرزق الا ما تجي. اخي بيقول المثل صفي النية ونام البرية. نيتك صافية؟ نعم معلم. اطلع نام برا، اطلع تضرب شو بتاخذ وش العمى. الو ابو الهلاك معك. العمى وينه هاد؟ والله تأخر. اي نعم. ايه ايه ايه، وليش بدي الغيها؟ وشلون مات هاد؟ العمى سيارة مفخخة. ايه وشو دخلني انا؟ ما دخلني عمي، ابعت لي اي حدا، مجهز اموري انا وفردت العدة كلها. ب ب بالله ما رح تدفع لي؟ ايه بنتحاسب، انت الخسران، انت الخسران. الحمد لله سلام معلم، طمن شخدته؟ روح روح من وشي مناصك. لا لا تقلي كمان مات بقذيفة هاوي. لا بسيارة مفخخة. العمى على هالقصة. طيب يعني المهم قبضت؟ لك شلون بدي اقبض؟ إذا ما اشتغلت ما بقبض. شلون بدي اقبض؟ قضاء وقدر ما بقبض. لا اله الا الله، عم ليش هيك عم يصير معنا؟ ليش هيك عم يموتوا العالم؟ يعني شلون عم يموتوا قضاء وقدر؟ وين الأمم المتحدة؟ روح من وشي مناصك، روح ساوي لي فنجان قهوة يلا. حاضر معلم. ايوه ايه ايه على ايه، لا تاكل هم، هذا الموضوع عندي. هن كم حبة؟ ايوه راس واحد لعيونك، اعتبره ولا ليك. وعامل عرض جديد، ها كل راس معه راس ببلاش. لسنا الوحيدين لكننا الافضل. على راسي لك، تسلق احتراماتي. اهلا، مع السلامة. زكوان يا زكوان. وريني معلم. بسم الله الرحمن الرحيم، وين راح؟ ليه معلم؟ زبط لقديش جتنا رزقة جديدة. الله اكبر، الحمد لله. قلت لك يا معلمي الله ما بيقطع حدا. كنت لك خراس خراس بقى. شايف هذا الفاس؟ شايفه معلم. هاي دماته لزقزوق لسه ما نشفوها. بعرف والله يا معلم. يلا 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 روح. الحمد لله الحمد لله يا ربي، الله ما بيقطع بحدا. الو ابو الهلاك معك. يا ربي وصل سالم لهون. الو خطفوه. ليش خطفوه؟ شو عمل؟ لك لا ما عم دافع عنه. والله ما بعرف يا دكتور، هيك رح يعني رح يضل على هالحالة، رح يروح من بين ايدينا هيك بالبساطة. بقول لك يا اخي هدي واحكي لي بالتفصيل شو صار معه. ما بعرف، فجأة طب غم من شي اسبوع، اجته الجمدة، اجته الصفنة، فتح عيونه بطل لا ياكل ولا يشرب ولا يحكي ولا ينام، وانه ميت مو ميت لانه عم يتنفس وقلبه عم يدق. هو فقد شي واحد غالي او مرق بشي ظرف صعب؟ اكثر بكثير يا استاذ. ولك شو استاذ ما استاذ، دكتور لو سمحت، احكي لي بالتفصيل شو صار معه. دكتور اسف اسف يا دكتور، يعني هو معلمي ابو الهلاك صاير هيك حساسيته عالي شوي، عم يزعل على كل حدا عم بيموت بالبلد، يعني كل واحد عم بيموت عم يزعل منه، عم يزعل عليه، يعني صاير الموت عم يضايقه كثير، عرفت شلون؟ والناس ما عم تموت موت طبيعي، يعني شيء بتفجير، شيء بقذيفة هاون، شيء بسيارة مفخخة، يعني عرفت؟ ما شاء الله، ما شاء الله على هيك زلمة، لهالدرجة حسه الوطني عالي؟ ايه والله واكثر بكثير، بس طمني يعني في امان؟ والله ما بخفي عليك سر، وضعه صعب شوي بهي الفترة، لازم ما يشوف اخبار. انا هلا كتبت له شوية مهدئات بيتحسن عليهم ان شاء الله. الله يكثر من امثالك يا دكتور. بدك يعني ما في شيء من قيمتك هدول بقيانين. اعوذ بالله، شو عم تساوي انت؟ انا بدي اخذ مصاري من هيك زلمة نبيل ومخلص باتجاه وطنه، احساسه عالي كثير تجاه الوطن. الله يكثر من امثالك يا دكتور، الله يخلي لنا اياك. خلينا نرجع نطمن عنه. تفضل. قوم يا بطل، قوم، الله يعافيك يا بطل، الله يشفيك، لأنه الوطن بحاجة لأمثالك يا بطل، أنت بطل حقيقي. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعافيك يا رب. قوم يا معلمي، قوم يا تاج راسي، قوم. ما سمعت شو عم يقول لك؟ الوطن بحاجتك، الوطن بحاجة لأمثالك يا معلمي، قوم. معلمي. الله يعينك. هي جميعات حبة الدواء، تفضل معلم. فيها العافية. شو في أخبار جديدة لك زكوان؟ اخ يا معلم، ما في شيء بسر القلب. لك مو على أساس كانوا يجتمعوا بشو اسمها هي جنيف؟ ما زبطت، فقست معهم فركشوها. لا ما يعني بدنا نضل هيك قاعدين عواطلية، لا شغلة ولا عملة. معلم انت المهم ما تسم بدنك، سمعت شو قال لك الدكتور؟ لك شو بدك بحكيه لهاد؟ آخ آخ يا زكوان، أيام زمان كنا كل يومين ثلاثة نقتل لنا واحد ونتسبب ونحط بجيبتنا قرشين. هلا كل يوم عم يقتلوا 10 12 وببلاش، ونحن ما عم نستفيد شيء. لك أخس لكان أبو الهلاك على سن ورمح، يقعد عطال بطال، لا شغلة ولا عملة. آخ بتهون معلم بتهون، يعني إلا ما هيك ينفت شي واحد يوصل لعندك عايش. شو قلت لك زكوان؟ يعني انه يعني ممكن انت تكون هي ناطر واحد وما يموت، يعني يوصل لعندك عايش. الله عليك يا زكوان، انت جبتها. هلا مهمتك الجديدة، انت بتحمي الفريسة من اي شيء بيتعرض لها بالطريق، من قذيفة هاون نازلة، من اي شيء سيارة مفخخة، لحتى توصل لعندي انا ابو الهلاك، وانا بتكفل بالباقي وبقنصها. الله حيو هذا الشغل يا معلم. ومن الليلة برا. هذا معلم. يا حبيبتي بدي اشتهي لك هلا احلى رصاصة تجي بنص قلبك هيك. التوخي والحذر للوصول إلى دوامك، كون بعض الشوارع المؤدية إليك مقنوصة، ولك بالتفصيل الشوارع الآمنة المدونة أدناه: شارع السلام، شارع المحبة، ساحة الوئام. نتمنى لك طيب المسير. الو، ايه معلم، ايه هذا قرا رسالة، إيه شكله عم يروح من الطريق اللي نحن رسمين له اياه. عظيم، تابع تابع. ولا يهمك معلم، اكيد بيوصلك عايش. مع السلامة. يلا. لسنا الوحيدين لكننا الأفضل. تحذير، هناك قذائف في منطقتك، يرجى الاحتماء. يا رب. ايه معلم، ليكو نفذ من الأولى. تمام. يا لطيف يا لطيف، الطف يا رب. الله سترنا والله، الحمد لله. ليكو معلم عم يرن لي. الو الو الو، ممنونك يا اخي، لولا الله وانت كنت رحت فيها والله. الله يكرمك، الله يعطيك بحسنة بناتي الثلاثة المشلولات يا ابن الحلال، الله يعطيك بحسنة امي المريضة بجاه النبي الحبيب، الله يوفقك يا رب. والله ما له غير الله وغيري، الله وكيلك، الله يحميك يا رب، الله يوفقك يا ابن الحلال. أمانة الله، بدك شيء، عايز شيء؟ والله يا اخي ما بدي غير سلامتك، يعني هذا واجبنا انه نحن نحمي المواطنين، يعني الله يشفي لك بناتك المشلولات ووالدتك المريض. روح، الله يجبر خاطرك، الله يعمي عنك، الله معك يا اخي، مع السلامة، الله معك، مع السلامة. ربي لك الحمد. ايه معلم، ايه مثل ما سمعت، ايه نفدنا اول وحده. يا الله يا معلم، ما احلى فعل الخير يا الله. خلاص بقى، ويلا كمل شغلك. ايه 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 معلم، ايه نحن 20 دقيقة بنكون عندك، أنا والهدف. مع السلامة. طمني. ايه معلم، نفذ من السيارة انفخ. ليكو عم يتصل. اسمع اسمع. الو. الحمد لله على السلامة معلم. الله يسلمك، الله يطول عمرك، الله يحميك، لولاك كنت رحت بهي السيارة المفخخة. ولو يا حبيب، هذا واجبنا، يعني نحمي المواطن نحن. الله يكتر خيرك، الله يوفقك. ممكن اشوفك واتعرف عليك؟ شو يعني، حابب تشكرني؟ حابب اتشكرك وبوسك بين عيونك. طيب ليك، شايف البناية اللي على ايدك اليمين؟ ايه شايفها. ايه هي اسمها بناية البيتنجاني، بتفوت عليها بتلاقيني عم استناك على السطح. طالع طالع لعندك. يا حرام، الله يعينه على العيشة. بدي اطلع بوسه من بين عيوني. ان شاء الله هيك عم نعمل خير معه، يعني عم نريحه من العيشة. الحمد لله لسه الدنيا بخير. خليني هيك ميت يا رب. وينك يا ابن الناس؟ يا ابن الاوادم؟ وينك؟ جاي اتشكرك، سلم عليك، جاي بوسك من بين عيونك، يلي نجتني من الموت 3 مرات، يلي فضلت على راسي وراس اولادي وراس بناتي. مشان الله وينك؟ الله يوفقك، خليني اشوفك. انت يلي فضلت على راسي وراس بناتي المشلولات وراس امي المريضة. مشان الله وينك؟ خليني اشوفك. مشان الله اطلع، خليني اشوفك. مشان الله اطلع، ببوس ايدك، كتر خير الله. مشان الله خليني ابوس، سلم عليك. الحمد لله على السلامة. الله يوفقك، الله يحميك. كتر خيرك.